ما استطاعوا أن يستفزوا العالم السني تجاه الشيعة كثر ما قامت به هذه القنوات. وأنا حسب تقديري أن هذه نسميها طفرة غير صحيحة خرجت في وقت غير صحيح، إن شاء الله تعالى سوف تذبل وتنتهي. مدرسة أهل البيت مدرسة خالية من البذاءة وطول اللسان حتى على أعدائهم. أنا أنقل لكم هذه الرواية وعليكم أن تتبصروا فيها. الإمام الباقر عليه الصلاة والسلام يقول لبعض أصحابه: يا فلان، ما لك إذا ذكر فلان وفلان، فلان وفلان معروفين الأشخاص اللي كأنما يجدع أنفك، يعني إذا سمعتم يتحدثون عن رموزهم كذا يحمر وجهك، تظهر عليك الآثار، تتأثر وتنفعل كأنما واحد يجدع أنفك. إني لأدخل المسجد، مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأرى القوم مجتمعين ينالون من علي عليه الصلاة والسلام، فأتوارى خلف الأسطوانة حتى إذا فرغوا سلمت عليهم ولا كأني سمعت كلمة. هذا هو الصبر الذي علمنا أئمة أهل البيت عليه السلام. مو والله واحد سن يسبك تروح تسب بنت بعد أهله وعشيرته. طبعا مع الأسف الشديد القنوات مو بس قامت تسب السنة، وإنما قامت تسب كل شيعي لا يمشي على نمطها وعلى طريقتها. فنصيحتي هو أن نكون على مستوى الحكمة وعلى مستوى التربية التي علمنا أهل البيت عليهم الصلاة والسلام. قد يكون الأمر في شيء شاق، يعني في شيء صعب نوعا ما، لكن علينا أن نصبر كما صبر أئمة أهل البيت عليهم الصلاة والسلام. ونحن أصحاب الرسالة، نحن الذين نفدي بأنفسنا رسالة الإسلام، نحن الذين فدينا رسالة المصطفى صلوات الله وسلامه عليه في زمان أمير المؤمنين، في زمان الإمام الحسن، في زمان الإمام الحسين عليه الصلاة والسلام. ونحن مستعدون على لأن نقدم يعني مشاعرنا وبين يدي حب أهل البيت عليه الصلاة والسلام، ونصبر على تهجم هؤلاء. هو الحل الصحيح. طبعا بعض الأمور التي هم يثيرونها عقائديا يجب ردها عقائديا، يعني لما يدعون على الشيعة بالعجائب والغرائب وعندهم كذا ويعملون كذا، يجب أن توضح أن هذه خطأ. لكن هذا شيء، والمسابة والشتم شيء آخر يجب أن نتجنبه. بس معذرة، ترى الأخ قال نقطة، قال أنت هذا شو اسمه؟ أحد الأخوة المجهولين يعني يقول عندك انحياز. في الحقيقة يعني أنا انحيازي هو للدين، وأرى أن منطقة المعركة القادمة، المعركة الثقافية والمعرفية القادمة، هي في ساحة النساء أكثر مما في ساحة الرجال. يعني بمعنى أن الآن المراد إضلاله، والمراد دعوته إلى الانحلال، والمراد انحرافه عن الدين، قل في الرجال. صار التركيز على ماذا؟ على دعوة النساء للانحراف. والمراد أن يحمل راية الثقافة وراية هو النساء أيضا أكثر من الرجال. النساء طاقة أهملت لسنوات طويلة، وآن الأوان بأن تمارس دورها ومسؤوليتها وتآزرها مع أخيها الرجل. أنا هذه مسألة أعتقد فيها فعلا لا انحاز للمرأة ولا انحاز للرجل، بس هناك ساحة فعلية وطاقة قوية لم تستثمر في مجتمعاتنا الآن. آن الأوان أن يكون لها دورها ومسؤوليتها. ماذا عشان بس جلسة وعلق على كلام قلته، إنه في الدعوة إلى الدين أو للإسلام قلت ما كتب فيه للمذاهب الثانية أو للديانات الثانية، بس كتب في العقيدة ما يكفي لدعوة الديانات الثانية. يعني عندنا مطولات وعندنا مختصرات في العقيدة. مثلا إذا بتدعي واحد أو بتتناقش مع واحد بتبتدي من الله ومن الربوبية وإلى، فهذه الكتب اللي موجودة عندنا وعقيدتنا تكفي في النقاش، لأن هي أكثرها أنه عقلية.
فأي شخص عاقل تقدر تناقش إياه فيها أكثر من في العقائد عقلية أكثر ما هي أدلة، لأنك بتناقش واحد ما يعترف بالأدلة، بيعترف بالعقل. فعندنا ما شاء الله تراث يعني عند الشيعة في العقائد في إثباتها بالعقل كثير جدا، فهذا أفضل يعني طريقة. طبعا كلام الأخ أبو حسن صحيح، يعني يقول هناك في مثلا مؤلف عندنا من الكتب يستند إلى المنهج العقلي المنطقي، وهذا يتناسب مع التعامل مع سائر البشر. صحيح، أنا اللي كنت أقصده أنه نحن لا نمتلك مؤسسات توصل هذا الفكر وتوصل هذا المنهج إلى الآخرين بالأسلوب المناسب. بس دعني أعطيك مثال مختصر. ليش السنة وما يكتبونه في كتبهم وفي وسائلهم وفي مؤسساتهم التعليمية استطاعوا الوصول إلى مناطق كثيرة جدا. هذا أمر بعد ما يعني هذا ننكره. الكتب يخاطبون بها رجل مفكر، كتب يخاطبون بها الإنسان العادي، وسائل مراكز مترجمة بعدة لغات. بس ما يخالف، أنا ضربت مثالا في بيتنا شغالة إثيوبية أسلمت وتشيعت، يعني أسلمت على التشيع مع أهل البيت صارت شيعية، بس طلع التلفزيون السلفي بالأثيوبية. ليش؟ ما يوجد عندنا قناة واحدة تتحدث عن الإسلام باللغة الأثيوبية، ويوجد عند السنة مجموعة قنوات، مو قناة واحدة تتحدث بهاللغة وهاللغة وهاللغة وهاللغة. الفارسية حتى بالفارسية اللي ما فيها سنة إلا قليل عندهم. فهم عندهم يعني تجربة طويلة الأمد، مدعومة بإمكانات الحكومة، مدعومة بإمكانات مالية، مدعومة بعلاقات دولية تسمح لهم بهذه الأمور. إحنا مع الأسف الشديد في هذا الباب في المراحل الأولى، في يعني ما ذكرته صحيح، أنا أعترف به صحيح وكمنهج وكمنطق، ويوجد لدى الشيعة الكفاية ويعني الحمد لله بصورة جيدة، لكن كأسلوب تعامل كوصول رسالة بعدنا في مراحلنا الأولى. أنا ما أدري إذا في إجابة بسيطة عن السؤال ولا لا، بس حبيت أسأل إذا عندك فكرة أو إرشاد إلى كتاب معين لنا. بالنسبة لنا ننظر إلى الإسلام نشوف تعاليم الإسلام دقيقة جدا إلى أصغر الأشياء في الإنسان، كيف يختلف عن إلته أو كيف. كانها ترجمة للآية أن ما خلقنا الجن والإنس إلا ليعبدون. واقع الأمر كأن الإنسان هو محور كل شيء في هذا الكون، بس إذا ننظر للجهة الثانية نشوف أن أنا ما أريد عن خبرات في يعني الأشياء الكونية الفيزيائية والأشياء الثانية، نشوف أن الكون شيء ضخم يعني كبير أبعاده ما تفهم. فعلا هذا إعجاز إلهي، أنا ما أنكر هذا الشيء، بس كأنه يوجه رسالة ثانية بعد من الله إن الوجود الإنسان أو خلق الإنسان أبعد من هذه الحدود، إن الإنسان يكون هو المركز الوحيد لهذا الكون. الأخ أبو علي أشار إلى سؤال، يعني أظن إني فهمت يعني شيء منه، مو متأكد إنه ما يقصده ووصل لي. يعني يقول نحن حينما نؤمن بأن الإنسان هو مركز هذا الكون وهو الأكرم عند الله عز وجل وأنه المهيمن على هذا الكون، نجد يعيش في الكرة الأرضية، في ذا الكرة الأرضية فيها العالم الفسيح والكرة الأرضية فيه ما تجي قدر نقطة في بحر هائج مواج. كيف يكون الإنسان هو المتمكن من هذا العالم والمسيطر عليه، وهو كبرى جولة راح ما أثر على هذا الكون. يعني الله عز وجل خالق هذا الوجود أكد لنا على أن الإنسان هو أشرف وأكرم المخلوقات، ولقد كرمنا بني آدم. هناك حالة من الكرامة للإنسان، وسجود الملائكة تعزيز واضح لهذه المسألة. الكون على سعته وعلى اتساعه هو أيضا خاضع لهذه القدرة الإنسانية، واللي وصلنا له اليوم من قدرات علمية ومعرفية
ليست نهاية الطريق. من قال لك إن الإنسان ما بيقدر يوم من الأيام يصل إلى سائر الكواكب، ومن قال بأن الإنسان لن يستطيع يوم من الأيام أن يكون مستثمرا للطاقات الموجودة في سائر هذه الكواكب. معذرة، الروايات الموجودة عندنا أن ما بأيدي الناس من العلم ليس إلا جزءا ضئيلا، وسوف يفتح الله عز وجل على يد إمامنا وسيدنا الإمام حجة عجل الله تعالى فرجه الشريف سائر أبواب العلم. يعني اللي عندنا إحنا الآن ليس إلا جزءا ضئيلا من العلم الذي يمكن للإنسان أن يصل إليه، وإنما الإنسان هو حرم نفسه من التعرف على هذا العلم. بس ما خالف من هالنقطة قبل ما أنساها، هذا المؤلف الأمريكي المعروف إليكسيس كارليب في كتابه الإنسان ذلك المجهول يشير إلى أنه يمكن لتوصلنا لإحنا من العلم، وبحقيقة غلط، إنما نحن درسنا ظواهر الأمور وأوجدنا المعادلات التي تفسر لنا ظواهر الأمور، أما ربما هناك معرفة أخرى توصلنا إلى أعمق من هذه المعرفة، بس إلى الآن ما طحنا على هذه المعادلات. نعلم أن أعلى ما وصل إليه الإنسان هو نظريات نيوتن في الجاذبية، نظرية القوة الجاذبية والقوة القوى المغناطيسية، وقاعدين نحاول والقواعد تربط الذرة، قاعدين نحاول نفسر العالم بالقوانين الصغيرة والمحدودة. ربما هناك جوانب معرفية أخرى تعطينا تفسيرا لكل ما في هذا الوجود بطريقة أكثر اختصارا ومباشرة. هو أنت أعطيتني جزء من السؤال، بس اللي كنت أوصل لك السؤال أنا قصدي مثلا إن إحنا لما ننظر إلى الأمر بشكل بسيط من وجود الإنسان هو إما أنك تكون في طرف الخير والحق، أو أنك تكون في طرف الباطل والشر، وفي عقاب في النهاية أو جزاء، يعني أنك تكرم أو تنعم. فالأمر كان يبين بسيط بالنسبة إلى هذا حجم الكون الهائل. يعني مثلا أنا ما عندي اعتراض على أن الله أو انتقاد أن الله يخلق الكون بهذا التعقيد وهذا الحجم، بس كأنه أكثر من اللازم يبين في حين أن النقطة أنك تكون جانب في صراع الخير والشر. فالأمر يعني أن احنا إذا اتبعنا الخير وعملنا صالحين، أو أن اتجهنا للطرف الثاني، راح في النهاية يوم القيامة أو الآخرة راح نجازى. فالأمر أنه يكون أبسط من هذا الكون الهائل، فكأنه خلق الله لهذا الكون أن أشوف أنا قاعد في هذا المجال إن في رسالة ثانية بعد غير إن هذه الأمور. إيش السؤال يعني وين نقطة الإشكال؟ ممكن أوضح جزء لو سمحت. يعني مغزى السؤال ما الحكمة من الخلق العظيم للكون، مع العلم بأن العلاقة بين الإنسان دخوله للنار والجنة وعمل خير وشر، مع أنه يتكلم عن كون واسع شسيع. فإيش الحكمة من الخلق العظيم هذا اللي 9 أعشار ما بعد نعرفها أصلا؟ زائد يعني هذا يعني يساعد في فهم سؤالك. تهمني لك يا بعدين. يعني احنا لا نستطيع ان نحيط بحكمه الله عز وجل، وليش هالكون بهالكبر وبهال يعني باقي الكون ايش قاعد يسوي. يعني انا اعبر يعني ليش الله خلق كل هالعوالم الثانيه والكواكب الثانيه ولا لها فائده؟ ما على الاقل احنا ما نتعامل معها ولا نستطيع ان نتحكم بها، ولا لا شك أن حكمة الله عز وجل أعمق من أن ندركها وأن نستطيع الإجابة على كل الاستفسارات الإنسانية. والله سبحانه وتعالى خلق الإنسان وحركه لأن يبحث ويوسع آفاق معرفته، فيمكن يوم من الأيام يخترعون الناس لهم مثلا وسائل للوصول إلى الكواكب أو لاستثمارها، أو ربما هناك أشياء تترتب عليها
احنا بعدنا في يعني في القرن العشرين ولا يندرى القرون وين بتروح وأين تصل. لكن شيء مهم جدا وأنه في مدرسة أهل البيت عليهم الصلاة والسلام العوالم بأسرها حتى أوسع من عالم الدنيا تحت هيمنة الإنسان بلا شك ولا ريب عندنا. وولاية المعصومين التكوينية لم يدركها أحد بقدر ما بيناه ووضحها مثل أهل البيت عليهم الصلاة والسلام. فكل ما في هذا الوجود كما يقول السيد الإمام الخميني قدس الله نفسه كل ذلك من ذرات هذا الوجود يخاضع لإرادة، وهذه الإرادة في النهاية تنتهي إلى إرادة المكرمين عند الله عز وجل. بطريقة ما أو بأخرى يا أبو علي بطريقة ما أو بأخرى عرفنا ولا ما عرفنا كل هذه الكواكب، بل وليس فقط في عالم الدنيا حتى في العوالم التي بعده هناك حكمة من وجودها وهناك ارتباط بإدارة الإنسان وبإرادة الإنسان. مش معذرة لو نشكل إذا أحد يعني نقطة في سؤاله سأله على الشرح الثاني في السؤال السائل هو هل انه في احد بحث في هذا الامر من الشيعة؟ لان اكثر روايات لاهل البيت تتحدث عن العوالم الاخرى وتتحدث حتى عن السماوات السبع وعن سبب الخلق، فيقول هل انه في كتاب بتوسع في هذه الامور؟ يعني فكريا اروح الى المسيحي اللي كاتب في هالموضوع او اليهودي، وإذا يكون في كتاب شيعي يكون أفضل يعني أقرب إلى الصواب. فهذا السؤال. التعرض الإجمالي بهالمعنى العام اللي أشرت له من الولاية التكوينية وخضوع الموجودات لإرادة الإنسان أمر تم التعرض له وتوضيحه، لكن هناك كتب دخلت في مثلا جوانب تفصيلية في هذه المسألة. أنا شخصيا ما عندي اطلاع طبعا الإنتاج الحوزوي الشيعي العلمي يعني بحر زاخر، أنا ما اطلعت إلا على اختبار قليل فما أستطيع أن هذا حسب علم ما شفت يعني يبدو يعني هذا حان وقت خلاص ناخذها. شيخ عندي سؤال، إذا خرج الإمام المهدي عبد الله فرجا ما هي الكيفية اللي ستكون مفروض علينا احنا شيعة أن ننصرف فيها؟ يعني أغلب اللي نعرف إذا خرج الإمام المهدي أن ستقام ضده حروب، فهل المفروض أن نتجهز عسكريا أو بماذا نتجهز لنصرة الإمام؟ السؤال تقريبا سمعت صيغة شبيهة من مطورة منه ولا أنت سؤالك هو مطور فيظهر هالحالة يعني عامة عند يظهر الإمام حج الله تعالى فرجه الشريف يجب علينا افتراض أن احنا نسوي. الاستعداد يجب أن يكون بكل الإمكانيات اللي الإنسان يعني يجب أن يكون مستعدا للحرب ولوسائل الحرب إذا أراد الإمام عليه الصلاة والسلام ذلك، ويجب أن يكون مستعدا للدور الإداري إذا كان يقتضي قدراته ووضعه، يجب أن يكون مستعدا للدور التعليمي والثقافي. فما في شيء نقول والله احنا مو محتاجين له ولا مو لازم، يجب أن يكون متهيئ بكل أنواع القدر وصفته عليه الصلاة والسلام. بس على ما يبدو يعني على ما يظهر أن الحاجة إلى الجانب على ما يبدو من يعني ما نتلمسه من هذا الكون أن الحاجة إلى الإجابة الفكرية والعلمية لن تكون مسألة جزئية في دورة الإمام عليه الصلاة والسلام. يعني والإمام ورد أنه سوف يحارب أعداءه وسوف يقضي على أعداءه، لكن هذا ليس إلا جزءا، ربما الجزء الأيسر والأقل. الأيسر بمعنى سوف يواجه التشيع ويواجه مدرسة أهل البيت عليهم الصلاة والسلام بأسئلة واستفسارات معرفية ومحاولة الجواب العلمي الشافي لكل طروحات الآخرين من سواء من غيرنا من المسلمين أو غير المذاهب الأخرى. يجب أن نكون مستعدين لها
ومن صفات أنصار الإمام عليه الصلاة والسلام أنهم سوف يكونون عونا في دولته، يعني عونا في إدارة شؤون الدولة، عونا في، فمن غير المعقول أن يكونوا أعوان الإمام عليه الصلاة والسلام ومساعديه ومبلغي رسالته والقائمين بشأن دولته، يعني ما يفهمون الحيل ولا ما يعرفون، ولا ناس ثقافتهم سطحية ولا يشعرون يعني بضعف ثقافتهم. فمن الطبيعي أن يكون عندنا وسائل الأخوة عن التعامل مع المسيحيين والحوار معهم صار يعني جلي وواضح في هذا الاتجاه. على كل حال يعني كانت جلسة لطيفة، يعني تعرفنا فيها على الجانب الفكري للأخوة الشباب، و يعني استمعنا إلى أسئلة، وكما أشرت لكم أسئلتكم تصل في النهاية بنحو أو بآخر إلى المراكز العلمية والحوزوية، وأنتم بعد لا تقصرون، كتبوا يعني الأمور اللي في خاطركم ما في مواقع العلماء وكذا، خلهم يحسون أن هناك أشياء وهناك كلام غير، وهناك ناس عندهم أفكار وناس عندهم. جيد إن شاء الله التعامل الشيعي كان دائما تعامل حي ما بين المكلف والعلماء والحوزات العلمية. سووا لكم موقع، سووا لكم يعني تحكوا فيه يصل إلى العلماء اليوم بكرة يصل إلى. احنا نسأل الله عز وجل بجاه المصطفى وآله صلوات الله وسلامه عليه أجمعين بحق سيدتنا وولادنا فاطمة الزهراء عليه الصلاة والسلام أن ينجينا وينجي هذه الأمة المؤمنة، وأن ينجي إخواننا المؤمنين في البحرين والعراق وسوريا ولبنان وسائر مناطق العالم الشيعي والعالم الإسلامي من الأهواء والانحرافات والأعداء المتربصين، وأن يأخذ بأيدينا وأيديكم إن شاء الله تعالى لأن نكون أنصارا لسيدنا ومولانا صاحب العصر والزمان، أو منتجين لأنصار. يعني قد إذا ما أدركنا فنبني جيلا إن شاء الله تعالى يكون